السلام عليكم، كيفاش راكم حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا كامل بكم لاباس ومهنيين، صحتكم لاباس. اليوم رجعت لكم بالوصفه للكحه. هاد الوصفه راني شاركتها معكم في فيديو، كنت درت روتين وتشاركت معكم هاد الوصفه. بزاف تاع الاخوات راهم يدخلوا لعندي ويقولوا لي ما لقيناش هذيك الوصفه. زيدي عاوديها معنا. ديما نبعث لهم هكا الرابط تاع هذاك الفيديو باش يدخلوا يشوفوا الوصفه. اليوم قررت نديرها في فيديو وحدها، باش اي وحده تبحث عليها تلقاها. هاد الوصفه بزاف هايله للكحه. انا بناتي جامي عطيتهم السيرو تاع الكحه والله غير بهذه الوصفه يريحوا الحمد لله. وشحال من وحده هنا في قناتي جربتها وقالت لي الحمد لله ولادي غير عطيتها لهم ريحوا، كنت نمد لهم الدواء وما ريحوش عليه. بهذه الوصفه ريحوا. نروحوا للوصفه حبيباتي واش نحتاجوا فيها. هنا يا حبيباتي في كاسرونة على نار مهيلة نديرو كاس تاع زيت الزيتون أو نص كاس، يعني انتي نقدر الكمية اللي تحبي ديرها، يعني يا تضاعفي يا تقللي. هنايا أنا درت كاس تاع زيت الزيتون وندير معاها نص كاس تاع سكر كلاصي، والله إلا الكاس تاع سكر كلاصي. أنا هنايا كما راكم تشوفوا درت عيني ميزاني، يعني ندير سكر كلاصي ونبقى نكب ونخلط حتى هذاك الخليط يولي لي شغل متجانس وما توليش عاقدة وما تكونش جارية، يعني تكون موين. هنا يا حبيباتي هذيك السكر كلاصي او السكر الناعم نخلطوه مع زيت الزيتون مليح مليح حتى يولي متجانس. وقلت لكم نخليوه على نار مهيلة، يعني تكون ضعيفة هذيك النار. وكي يبدا غير يبدا يسخن هذاك الخليط نحيوه من فوق النار، يعني ما تخليوهش حتى يبدا يغلي ولا كما نقولوا. لا لا، غير يسخن هذاك الخليط ديالكم تحسوه باللي دفا ولا هذاك الخليط متجانس، نحيوه من فوق النار. هنا يا حبيباتي بعد ما حسيت الخليط ديالي يعني صاي يسخن ولا مليح كما نقولوا ولا متجانس ولا شغل كي الكريمه، هنايا راح نجيب نص حبه تاع الليمون ونعصرها فوق هذاك الخليط. يعني هذه نص حبه تاع الليمون تقدروا تستغناو عليها الا ما كانش عندك الليمون، لا تقدري تستغناي عليها، هي مليحه بالبزاف كما تعرفوا البرد وكل شيء مليح له الليم ولا التشين وهاد الصوالح. هاد الوصفة أنا ديما ندير فيها الليم، ومرات على مرات كيما تكون ما عندناش الليم ولا نديرها لهم بلا ليم بصح تنفع، يعني النتيجة هي ما تتبدل ما حتى حاجة. هنا بعد ما عصرت عليها الليم نخلطهم مليح مليح مع بعضياته. شوفوا الخليط كاش يولي داير. وهنا يا حبيباتي هاد الخليط تقدي تحتفظي به يعني من شهر لشهرين نورمال ما يصرى لا حتى حاجة. يعني تخدمي كمية وديريها في علبة وديريها في الخزنة تاع الكوزينة، يعني بلا فريجيدان بلا حتى حاجة. أنا ديما هكا نخدم علبة ونخبيها. نخليها يعني كي بناتي نسمعهم يكحوا في الليل ولا في النهار نروح نعطيهم مغرف من هذا الخليط. وخاصة هو مليح في الليل، يعني تعطي لهم مغرف من هذا الخليط وما يزيدوا يشربوا موراه لا ما لا حتى حاجة. صدقيني حبيبتي والله هذيك الكحة ما تزيدي تسمعيهم يكحوها، يعني غير بشويه بالك نهار الاول يكحوا لك زوج كحات على غدا من داك ما يزيدوش يكحوا كامل. انا دي فوا بناتي في الليل تقبطهم هذيك الكحه اللي واعره، غير نروح نخدم لهم هذا الخليط نعطي لهم هذيك المغارفه. والله يا حبيباتي في الليل ما يزيدوش يكحوا، خاصه في هذا الوقت راها حل كحه صعيبه تجي لوليداتنا ما محنا ديك براها تجينا. والله ننصحكم بهاد الوصفه ان شاء الله حبيباتي تجربوا هاد الوصفه وتكون زعما في ميزان الحسنات تاع امي، خاطر هاد الوصفه تاع الام ديالي ربي يرحمها ويوسع عليها. وحنا تاني جامي شربنا الدواء تاع الكحه كانت ديرها لنا هاد الوصفه نشربوها ونريحوا عليها. وهنا يا حبيباتي نقول لكم مع السلامه.